يا جماعة والله ما نعرفش نضحك أنا نضحك سي فري ربما السبحة سي اون اكسبسيون سي با مانيش خوانجي ولا داعشي ولا شي با كوا سي ان فيس استانست أنا في فرنسا كي جمعت لبنان وكل يحطوا فيها ديما نحط فيها وميم نطلب في ربي راهو سي با كيسيون تاع جون فو با ولا انا عامل لكم جو كروا في اليوتيوب عامل كومون ابل سا عامل يعني كونت في اليوتيوب اسمه غوميت سامي وديما نحكي فيها على حاجات تري امبورطون صافي لونطون ما حكيتش خاطر جافي ان بو ترافاي ونخدم وكل لكن شوف في مشكله علامات ولا راني تو واحد عنده مشكله كيفني انا كنت في بلاصه هنا في باريس سكون ابل بلفيل وكورون نتقابلوا فيها التوانسه ونحكي ونشوفوا بعضنا وعاد جبدنا على موضوع فريمون مهم برشا اللي انا فيه توا ضحيه لكن مش ضحيه خاطر انا سي با غران شوز خاطر حكايه فارغه 2 سنتيم نجم نخلصهم ونروح ونجي ديما وقت نحب راهو ما مش حكايه كبيره. الناس مساكن على سكون ابل لي شيك سون بروفيزيون والله حكينا عليهم في تونس بربي توا نحكيو على لي شيك سون بروفيزيون بجاه ربي. شوف الناس كلها كي مطيشه هنا في فرنسا في المانيا في كل بلاصه ومشردين عائلات. هو انت توا شنو مربوحك يا دوله يا حكومه اللي حتى واحد عمل ريتودي في فرنسا لي شيك عندنا كوكو هنا وعندي دو تروا شيك هنا سوسيتي جينيرال عندي البي ام بي ما نستعملهمش جوني با بوزوان خاطر هنا يحملوا المسؤوليه بين التاجر وبين الكليون. تحمل مسؤولية خويا في الشيك علاش باش تدخلوا الحبس انتم في تونس تحكموا في الجزائي ولا شنو خليه يحكي لي توا خليه الجزائي يعني الحبس كاسكو شنو ربحك انت نحكيو توقعوا شنو ربحك هاي دخل الحبس خسرت انت توكلوا وتشربوا كما قال لي هو وقاضي بالاوراق ووراق وحكم وكرهبه وبوليسيه تلوج نحكي بدينا نشوفوا عاد في انترنت في اليوتيوب انا ما نكذبش عليكم ما عنديش فكره كبيره الحكايه هذه ثم مليار و600 واش جوست ما يعني قضاة وخدم وبوليسيه دول يعني فري بركه من غير ترونسبور من غير في السجن شنو انا بار اكزومبل واحد من فرنسا يروح اكزومبل يروح لفرنسا دو على الشيكات فيه 5 6 ملايين يا بنتي فكلوا اللي عنده انت يا ولدي فكلوا اللي عنده خطيه كيما فرنسا هنا احنا تو فرنسا سي شيك سون بروفيزيون تبدا انتري بونكير وهنا عندنا انتري بونكير في فرنسا سي اون اونت حشومه ما تجيش تو بار اكزومبل كي تخلص بالليكيد هنا حشمه انا بريفير نرد بالي على شيك يرد بالي على روحي وجو مونغاج با. تونس علاش كما قال لي توا تعطي الشيك اليوم بلي غدا يجيك بوليس يدق يا دي صاحبي يحب عنده البوليس انتوما تو كي باش توقفوها شنو هي مصلحتكم يا دوله يا مجلس النواب علاش ما تشوفوش فيه قانون علاش ما تنقحوش القانون هذا سي با نورمال. الناس مطيشه في الجزائر في ليبيا شردتوا عائلات شردتوا تكلم فيها 1000 مليار واحد تكلموا فيها مي شوفوا فيها حل وقتاش باش نفيقوا فاش عام في شفيق جريه في ترى شنو في حكايه هاي سرقه وخطفه احنا الانسان يغلط اعطاه شيك سبحان الله تخسر عمل مشكله تخنق ايه يا اخوي خلص بشوي عقلوا له يبدا عنده حاجه عقلوا له فكوا انا ربما نوصل في معلومه للحكومه التونسيه اللي ما عنديش فيها ثقه جمله خاطر نعرفها سيدي فوضى وسيدي بصراحه ما عنديش فيها ثقه. نشوف تو في الاخبار ونشوف الهم السير ونشوف في السبان ونشوف طيح القدر يا ربي الحمد لله يا ربي اللي جينا هنا لفرنسا وعندي تو انا براتيكمون ولادي فرنسيس ومرتي مونكس فرنسويه الحمد لله اللي بعدت على بلادي اللي نحبها خاطر مع مشى جابنا عليه مرمدنا عذبنا رشوه مشاكل طرابلسيه فضيحه والله ابري تو عبن عليه. احنا تو نحكيو هنا اللي نعيشوا في الخارج والله كنا كمان مرتاحين ثم زوز يسرقوا مش تو 100 يسرقوا 100 والله كنا طرابلسيه مشي وعدي وكذا رغم ما نحبوش احنا وكان تم شويه خوف من الحاكم وكان تم لكن تو وصلنا لدرجه سي انفرنال. يا ويلكم يا ويلكم يا ويلكم يا ويلكم قداش تعالوا من الشعب خاطر انا تونسي والشعب التونسي مع كل احتراماتي اللي يسمع فيه كل راكم بصراحه وسامحوني جبناء. تو انت عملت ثوره وقلبتها على بن علي وقوه بن علي وجبروت بن علي وسجون بن علي وشيء وتجيني توا ما تنجمش توا تعمل ثوره ما نتقابلوا الناس كل وحكيتها في الصيف اللي فات نعمل في فيديو كيما صارت سيدي بوزيد هاني نتفرج تو عاد في سيدي بوزيد كيما صار سيدي بوزيد بداو من زرزيس انا بزرزيسي انا من جرزيس تبدا من زينوتي جاي شبيهم هذا مش يحبوا شنو نظموا لنا برشا حاجات اي كومبري. انا باش نقول لك تو جو بازي سور لي شيك سون بروفيزيون سي ان بروبليم لي شيك سون بروفيزيون فرونشمون سي ان غون بروبليم.
مشكله كبيره. شنو هي؟ انا نجم نخلص، ثم ما يخلص، ثم الواحد لازم يخلص بشوي، لا يمشي للسجن. تخريت له فيك مثل السجن، هو تتوكل فيه وتشرف فيه وتهز وراق ومن بعد يخرج صباح على خير وتقول كلمه كبيره. يفكروا صح، عملوا فيه قانون. شوفوا الناس يا خويا، قداش عندك انت؟ نشوفوا مروح فاليشي قداش عندي 2000 يورو، اعطيني 1000 وبلا روح، حطه في الكاسه، حطه في القباضه وخلص به الناس. شنو منفعتك انت؟ هاي اقعد غادي، هو هذاك الديوان شوف عندنا احنا في المطار، اقعد غادي. عيط له برا عاد وهزوا له. كان هبط في تونس وانت من مدنين تبدا بالكار، يبعث معك في بوليس مسكين ويبدا عدته في خدمته. راني يحكيوا لي في حاجات توا سي انكرويابل، مش معقول مش معقول مش معقول. راهو مش معقول. ماهيش جريمه، سي با ان كريم، سي ان ديلي فينانسيير. ماهوش كريم هذا، ماهيش جريمه. انسان يغلط صغير سي با بروبليم، شوفوا له حل يخلص بشويه. راهو ملايين ناس تشكي، ناس كل تبكي، ناس ومن بعد يقول لك احنا في فرنسا تيبول عليه ابريتو يخراونا فيه، هاي مش مخلصين. وكانت تقول له انت روح نظم امورك ما ثم. والله بصراحه المرزوق عمل فازه كي سامحهم وقتها. بون هو عمل ربما لا اكزاجيري، سامح الناس الكل، مي بون ما سامحش الناس الكل. يا خويا انت والمستفيد تتفاهموا، خلص بالشويه. الجزائي ما عادش فما حبس. شنو فايدتنا بيك؟ قلت لك نقراو فيها قبيله، واحد ما نعرفش في الشروق قداش مليار خسائر. يا بنتي راه فلوس من الكاسه تخرج فيها يا دوله، يا دوله، يا حكومه، يا سي شاهد. راهو فلوس خارجه من الكاسه توكلني فيها وتشرب بها الناس اللي ما عندهمش اجيكسيون بروفيزيون. ماهوش قاتل هو، يسي ترومبي. انا واحد من الناس عملت افاري في تونس، خسرت فيه 420 مليون في 2011 فليسات يجوا من هنا. تو قسما بربي كي تعمل حماس في تونس، ريت حماس في تونس ما نحلوش. يعني هنا عندي بيتزا لاباس تخدم 5/5، ما ياكلني حد، ما يسرقني حد، لا نعمل شيك، لا نتلزم باش نعمل شيك لحد شيء. علاش؟ يستحيل. نروح تونس توا كان باش نعوم في البحر ونروح وناكل الحوت. ستوب، دوروا ما تشوفوش، دوروا والله، دوروا ما تشوفوا والله ما تشوفوا والديه، دوروا. علاش ما شجعتونيش؟ كان شجعتوني نهبط. والله عندي امنيه في حياتي، وعندي ريستورون هنا اسمه لا بيازيتا، اضربوه حتى في انترنت موجود، لا بيازيتا فينيسيو سان. حليته لي انا نتاعي وما شاء الله نخدم. كانت امنيتي نحل لا ميم شوز في تونس، لكن خايف. دوله ما اللي با سور. ما كان نغلط في حاجه اون بليس. عملت قلت لكم افير اون 2011 مشي كاسي لا جول في 420,000 دينار، مش شويه. ومشاو وفي الاخر نخرج مسال في شيكات وناس. راهو ما نعرفش سي با. والله كتونسي اقسم بالله ساعات راني نتعب كدوله. وقتاش يجينا واحد ليديال، وقتاش يجينا واحد، ولا عملت له واحد مجلس النواب. وينو مجلس النواب؟ نسيت القنصليه نفدلك معاهم. قلت لهم راهو صاحبي في الشيك. قال لي شيك تونس، برا تونس، نعمل اعتراض في تونس. تجيبوا مالا وينو اللي عملونا هنا؟ وينو اكزومبل؟ وينو؟ راهو شيء فريمون ما نعرفش انا. موضوع راهو تري امبورطون. تو ماذا بيا نحل فيه، مش نحل فيه تقرير يا اخي. انا والي باش نحل تقرير، نحل فيه باغ اكزومبل حاجه تتحل. ثم في زريس ناس مورطه في كل بلاصه، ناس هنا مطيشه مساكن. علاش شنو مصلحتكم؟ اعملوا حسابكم يا اخي. انا باش نقري يا مجلس النواب، انتم راكم مجلس باين. والله باين لا يفهم واحد منكم حاجه، والله لا يفهم واحد منكم حاجه. انا مانيش قاري ونفهم. يا خويا شنو هي مصلحتك انت؟ انا عندي شيك سون بروفيزيون تحطوا الحبس، تحرمني من فرنسا، من اوراقي، من ترى شنو، خليني مطيش. من بعد نجي هنا نزيد ننقم عليكم، ولا ما تشوفوا دور ولا ما نخلص. وكي نروح هبط 2000 يورو خذوا 1000 واعطوني 1000. هذاك هذا هبط 5000 خذوا 2000. وبشوي وعملوا فيه قانون. في فرنسا فماش شيء. فرنسا ولا سايب حتى مليار تحمل الكوميرسون والكليون البنكه والكوميرسون تحمل مسؤوليته. يا خويا الكليون تحب تعطيه شيك دبر، تحب تقبل ما تقبلش، خرجوا قانون ما تقبلش الشيكات باغ اكزومبل. اما شوف تو واحد سخفني مسكين بولادو. انا كانت عندي مشكله، ما عادش عندي تو. كانت عندي مشكله هذه وسلكت حكايه فارغه واحده 2 سنتيم. وساعات يذرحوا ويكتب لك شيك، وانت تجي هنا ويكتب لك شيك يبدا يحمم فيه. كما صارت لي انا، حمم لي شيك 200 واش وانا ما مستنيش حتى 700 دينار. كوم كوا في فرنسا خلنا، وانا اعطيته كوسيون على ليبوك، اعطيه كوسيون 700 دينار، حط لي فيه 210 ملايين. في الاخر هو باش الحبس. حملوا تحليل الخط، حط صح في بلاصتي. ناس عملوا فيها قانون، الشيك ما يسواش. تو ما يجي يقربوا حتى واحد، ما يسوى حتى شيء. خويا العزيز تقبل الشيك تعملوا سيتك. عنده نعقلوا له عاد المنفذ اشكي. ما تهز درجه الحبس ما تاعهاش، تحط فيه مجرمين وتحط مع ناس قتلوا، وتحط مع ارهابيين، وتحط مع داعش. فاش قام؟ علاش والله الهاشمي الحامدي وقتها قال لك اول حاجه نعملها في القانون هو نحي الجزائي للشيك. سي فري،
ماكم رابحين شيء. راني مش على خاطر انا جاي بروبليم ولا صحابي، ما عنديش انا بروبليم، انا وفاز عملت اعتراض ونظفت وخلصت حكايه فارغه 5 ملايين، وهذا المذرح هذا تتسلك. اما ثم واحد يحكي لي بولاده مسكين، قال لك انا نجم نخلص بالشويه، حاضر، ما قال لك الكل قالوا 5 سنين و7. ليش؟ شنو ربحك؟ او مش مروح، ما عادش مروح، جيب مرته قعد بيا ولا تاخذ. كان انت قال لي كان يقبلوا عليا توا نروح 2 3 ملايين يعملوا لي تقسيط نشوفوا حل. نشوف لا تمشي الحبس، تمشي الحبس تتخرروا فيه، تمشي الحبس لو تحطوا في المرناقيه نتاعكم غادي ومع المسلمين، ويجي لنا نقم عليكم كما نقمنا برشا وما شينا فيكم وكرهناكم في الدم، في الدم، في الدم كرهناكم بصراحه. راهو قسما بربي مش نقول لك مش نقم على مجلس النواب وكذا ونتصرف كما تحب وفضيح في التلفزه. الحاجه اللي تعجبني بصراحه راهو مش قدامكم، الحاجه اللي تعجبني انا في تونس بصراحه عندها شرطه وديوانه والله باهي، والله ساباس بصراحه. ما يفهموك خاطر صغار بساكن سي دي بتي جراد، يفهموك يمشيو معاك. اما من الوزير وانت طالع ايش بيكم؟ في قاعمة حط قانون قول كذا وكذا. في الشيكات في الناس تاع الخارج عملوا من الاكسبسيون، ثم ناس غادي نتفرج قبيله في شفيق جرايه قال لك هاو القاضي وكلوه باش يخرج بور ريان، يسيبوه هو. بون كان عمل حاجه ضد الدوله لا يتوقف، ما نحكيوش ما نقولش سيبوه هكاك فيلييرمون سوفاجمون كيما يقولوا فيها. مي كان عمل يخلص خاطر شفيق عمل مليارات شفيق جرايه، والناس هذوم طيشه. تو كان يحكي لي قلت لك واحد عنده صغار والله يسخفني، صغار قال لي نجم نخلص وغلطت سبحان الله عملت افير وتكسرت، نحب نروح، نحب نشوف بلادي، نحب نبني هنا مشروع. لا على خاطر قال لك عنده معلش 60 ولا 70 مليون ولا قداش يخلص بشويه، لا قال لك حبستوا هاو خلى وليدات هاو خلى كل شيء يعملوا فيه قانون. يا يوسف الشاهد، انا اسمي زهير، يا يوسف يا عم يوسف يا سي يوسف، شوف فيه قانون، شوف فيه حل. كلم لمجلس النواب، انا كيفاش يصير القانون تاعكم انتوما، مجلس النواب نحيوه، راهو ثم برشا ناس مطيشه راهو مستعدين يخلصوا، ما فما حتى مشكل بالاقساط باللي تحب. راهو انت كي باش تهزوا الحبس راهو راك خاسر في الحكايه، توكل وتشرب وقاضي يخدم وراك هكا والشيكات برسك. يحكي لي قبيله قال لي 15% من القضايا شيكات، 15% سي انورم. ناخذ يخدم ومحامي يخدم وقاضي يخدم ووراق وكراهب والسيلوات وكذا، وفي الاخر ما تاخذوا حتى فرانك، يدخل يخرج خلص حبس. صح ما تاخذوش خذوا صح عبر على فرنسا، تعلموا يا خويا. ما تعرفوش القانون، ناخذوا سي دي من فرنسا، قانون فرنسا يجي هنا نحي سي دي من البي سي نتاع فرنسا نحطوا في السي دي نتاعو تدخل كلمه كبيره. يا خويا ما انتم بهاي ما تفهموش، نحي السي دي نتاع القانون الفرنساوي نحطوا في السي دي نتاع القانون التونسي. يا خويا نمشيو على فرنسا تبارك الله. في قبيله نتفرجوا في نوال، واحد جاب مسكين من تونس وهالي جانا هنا قتلنا بالضحك، باهت فك الاضواء ونوال قال صح مالله بلاد يخموا على اولادهم، يعمل لك هو حال فمه مسكين رغم اللي غادي ما عرفش يسكن في بلاصه باهيه في تونس بس عليه. قال لي ما صح عليهم كيفاش عايشين، اللي الفقير عايش، الزوالي عايش، اللي ما يبات حد لبرا، البنات وانا نحكيو على البنات ساعات الخمج صح 18 20 تمشي مسكينه تعمل حاجه خايبه ونشوف فيهم نروحوا فرنسا وصلى الله ربي يغفر ويسامح قبل ونهزوا فيهم ب 10 و 15,000 20 دينار مساكن هكا يعملوا عليه. اعطيهم حاجه، علاش لزهم ربي هكاك لزهم، علاش لزوا خاطر ما تعاونوش فيهم. فماش اعطيهم اقفوا لهم، ما تخليوش الفساد والدعاره والكل، انتم السبب راهو. كي نعطيهم 200 دينار انا كي بعطيت جماعه الباك وجماعه الفاك نعطيهم هما، علاش تتكثروا في الدعاره؟ مساكن تمشي تعطي بدنها وتعطي كذا وتفسد ويعلم الله ب 30 وب 40 وب 20 دينار، يعني مساكن 20 و 22 رينا العجايب وصافي مالو كرك نقول هيك خاطر ريتهم بعينيا في الصيف شي يعملوا مساكن. باش تقول لك ساعات تبدا تقول لك انا على خاطر عندي اولاد، خاطر ما يعطوا فيا شيء. هذا مسؤوليه الدوله، مسؤوليه الدوله. ريقلوا قانونكم، ريقلوا امور. نعرف الكاسه مش معبيه في بالي، ما في عندكم برشا فلوس، لا كاسه لي با بلادي، لا جو سي، مي ثم حاجات اولويه. انتم تو كيما قانون الشيكات خاصني فيها. هاي كانت تحط نحو الجزائي من الشيكات اكزومبل، بس على الاقل قلت مليار واش اون ليكيد قبيله قراو في اليوتيوب. انت تكلف لكم انتم كاوراق من غير ما ترونسبور كاوراق مليار و600 واش علاش قداش بارون. عليه اعطيهم لهذوما جماعه النساء مساكين اللي ما عندهمش ما ياكلوا ويعملوا في الفساد وكل، صلحوا بهم البلاد، ريقلوا اموركم. سبحان الله والله العظيم انا ساعات نقول يا خساره يا خساره يا خساره يا خساره يا وينك يا بورقيبه.
وينك يا معلم؟ رغم اللي هو بون كان ديكتاتور بليز او موا، ما عملهاش هي هذه. في عهد بورقيبه نتصور كان جات بورقيبه حاجه زي في الشيكات، خاطر ناس انتيليجون. بورقيبه سي جينيرال ديغول، بورقيبه سي ميتيران، بورقيبه سي جون كينيدي، بورقيبه سي نابورت كي. تغلطوا له انتم بورقيبه، تغلطوا الفر نتاع بورقيبه، الوساق نتاع بورقيبه انتم توا. تي قروده كلكم، تي والله قروده، تي قسم بربي قروده، ولا تسوا فرنك ولا تسوا دورو انتم. وهذا سي الباجي انت ما وقراك المعلم، يعطيش خرجنا شويه من اللي يعلمك هو. حاط لي ترشكون نشوف، هاو ياسين ابراهيم، هاو ياسين خليفه، هاو واحد يجي البارح ولا الجمعه اللي فات مات، وزير تعمل لك فنش مات يعرفوا عليه، لا مات لا دغروه ما الكل يخبوا هذوك. هذاك الوزير اللي مات الله يرحمه، واحد ديما يذكروا بالرحمه. هذاك عرضني في المطار قسما بالله العظيم ورسول الله عرضني في المطار، والله نسيت اسمه. هو وزير اللي واحد مات كان في الصحه ظهر لي، ولا في نعرفش شنو، في التربيه مات، حصيله يجري وقتها ويعمل بليسيتي ومات. تعرفوه. عاد عرضني في المطار، قاعدين في المطار في شردي، قالوا له مروحين. قلت له والله انت وزير كذا، قال لي كنت وزير ووقتها تنحى ورجعوه. قال لي ايه؟ قلت له والله جاي ان بروجي. ايش قلت له بروجي نتاع في تي سي في فرنسا انا عامل الفي تي سي سكون ابل فواتور سون شوفور. يعني قلت له مشروع باهي كان يمشي في تونس، يعني خف من التاكسيات. وعلى فكره المشروع هذا راني انا عملته وخدمته واعطيته لمدام ساميه، ان سارتان ساميه يرحم والديها، ناس طيبه في الوزاره الاولى في القصبه، ما اديته لها مشروع مخدوم والتو جاوبتني. مش هي خاطر كلمتها معنا بورتابل، خاطر انا جي ترونسفيري ونستنى وين جاوبتوني. كان مشيت زوج فرنك راهو جاوبوني. عاد الفي تي سي قلت له سيدي وزير قولك انا عملت انا كذا، وتعمل كرهب كيما زور التاكسيات. في تي سي معناتها معروفه الفي تي سي فواتور سون شوفور. تكلم عندك انا ان سارتان بارامتر يجيو يهزوك وارخص من التاكسي وتخف على التاكسيات، تخف على المشاكل. خسر لي وزيره والله ورحمه بابا ورسول ولدي، قال لي pour monter en affaire en Tunisie il faut avoir du courage. كان تقول لي pour monter en affaire en Tunisie il faut avoir du courage، انت وزير تقول لي هكا، فتقول لي هي وانا معاك، والله لن ننساها الله يرحمه مات راهو. لكن اللي بمريات كان في التربيه ظهر لي ولا في الصحه داني انا مو حاسيلو مات كي يجري وكان لابس مريول، والله نسيت اسمه. ناس طيبه هو بليز او موا ناس طيبه، مي بون حكينا. قال لي بور فير ان افير اون تونيزي قال لي فو فو دو كوراج. باش تقول لي صراحه طيحت لي ما في الكيف، بطلت. هاتوا نحلوا في مثلا، هاتوا مش نحلوا في بلاد اخرى، نحل شجعني حتى بالكلمه شجعني. انت وزير تمثل دوله تقول لي يوفو دو كوراج، هذا كلام راهو فريمون ما نعرفش. انا جي لا راجل اللي مات على تونس نلعب ياسر بالسبحه، ما تبدوش تنكتوا تنكيت ما نحبوش الشقلي، فما انا نلعب سيرفيس ما نصليش، راهو اونتر بارونتيز ما نصليش، نصلي ربي يحن عليه ونصلي. ناقم شويه بصراحه، ناقم شويه على اللي نشوف فيه، وعلى وجه، وعلى حكايه الشيكات، وعلى حكايه الخمج، وحكايه صح. تونس حلوه، تونس اعز دوله نحبها، نموت عليها، بلادي نموت على تونس. انا عندي تو 10 شهور ما روحتش باش نهبل، ماذا بيا نروح، ما نروح وعندي ترى شنو، وهو عندك شيك ب5 ملايين نعمل له اعتراض وشكشوكه تو جاتي ما في باليش التذريحه الحكايه هذه. هاني باش نروح ان شاء الله سلكته. تونس حلوه، تونس باهنه، لا بصراحه خير من الجزائر، خير من المغرب، خير من انا تونس راهو تونس مناخها وجوها واحنا التوانسه اما خساره 4 قروده جاوا من فوق بعد بن علي ويديرجوا فينا كالبيار بالتليكوموند يمشونا، ولا واحد فينا جا الكوراج وياخذ قرار. نورمالمون كي تاخذ زح جيبوا لنا واحد بروفيسيونيل ينظفنا ينقلها. كان المصيبه اقسم بالله ورحمه بابا لعمري شفت وزير مشي على قاعده. ديما نرجع لواحد برك، هذاك اسمه كان والي تونس عمر منصور ظهري توا، هذاك الوحيد اللي حسيت فيه صدق ويخدم بنيه، وظهري تحكيو تو على وزير الدفاع اللي بامال اوسي ما نعرفوش نحكيو لي باهي. اما هذاك عمر منصور سي لو شامبيون، هذاك كان يشد رئيس ما شاء الله، كان يشد رئيس دوله عمر منصور فريمون. وثم كان بن جمعه هنا في فرنسا، كان قعدنا معاه ولينا كيفاش يحكي، سي تريز انتيليجون. والكسرات الاخرى جايبين واحد عامل تيقعر، جايب عامل منقاله في الواحد، ومنقاله ماخوها كان كروسار، ناس كان فلاح، كان يعمل محراث ويبيع بس على بوه. منقاله عطيها له واحد من نيجيريا، وصب قال له منقاله هذه ب 40 مليون، قال له منين جبتها؟ قال له عطاها لي مشيت نطل نمثل في تونس في نيجيريا، نطل على واحد لفرقينك المافيا، عطاوها له. وانت ما تحشمش يا مسخ، انت كنت بالمحراث بالبهيم وليت جيت مجلس النواب، كنت تدخلها انت بس كنت تعدى منها حتى باردو. بصراحة جون بو بوكو، إن شاء الله يا ربي نلقاو حل بلادنا، ويا جماعة إيد في اليد ما نسيبوهاش. تونس راهي باهية، تونس بلادنا، تونس راهي فريمون ما لازمنا نحاموا عليها، ما تخليهمش يسيطروا علينا، ما تخليهمش يسيطروا علينا، ما تخليهمش سا سفي با. خلينا نسدوا يد في اليد. أنا قلت لكم مثلا تو برشا حاجات تريق، مثلا سيرتو لو بروبليم دو شيك في تونس. علاش جزائي؟ علاش قلت لك توا جيت بها متأثر؟ أنا واحد يحكي لي عنده عائلة، شنيا ربحك؟
شكون باش يفهمنا تو؟ شكون باش الفيديو نتاعي باش يسمعوه؟ كان صحابي ولاد بلادي وكذا، ما يسمعوش اللي يجي نحكي. ولا حكايه الدعاره مساكين يمشيو غادي بنات مساكن مطيشين في الشوارع بالزفرنكه، رسول الله حرام حتى عند ربي، رانا مسلمين، راهو عيب، راهو عيب. تشوفوا اعملوا عليهم مظاهره، صبوا على والديهم الغاز، نجم صبوا عليهم الغاز حرقوهم، راه والله يسامحوني شيء يقهر. بون خويا السلام عليكم، ان شاء الله المره الجايه نعاودوا واحده.